تعرف حضرتك ان كل انسان في الدنيا عنده اهداف من غير ما ياخد باله. حتى لو تسال اي حد ايه اللي انت عاوزه، يقول لك يا راجل انا افكر في ايه، ده انا الحياه صعبه وفي مشاكل، احقق ازاي؟ اقول له طب انا سمعتك، بس انت عاوز ايه؟ هتلاقيه يقول السعاده والنجاح والكلام ده كله. طب انت عاوز الكلام ده كله؟ الفرق بين ده اللي هو بيفكر انه عاوز حاجه والتاني اللي بيحقق اهدافه فعلا هو الفعل. الفرق بين الاثنين الفعل تجاه اي شيء نفسك تعمله، مهما كانت الظروف، مهما كانت الدنيا حواليك عامله ازاي، الدنيا حلوه، الدنيا وحشه، الدنيا ملخبطه معاك، الدنيا زي ما تكون الدنيا. لو عايز تعمل حاجه بجد حط نفسك فيها وهتلاقيها بتمشي. انا عارف ان انت سمعت الكلام ده كتير، وسمعت ناس كتير جدا تطلع تعمل فيديوهات يقولك حط نفسك، دبس نفسك، وهتلاقي الامور مشيت. ولكن انا المره دي جاي احكي لك حاجه من واقع التجربه، حاجه يعني انا لو كان حد وفر عليا الكلام ده كله والمجهود ده كله من سنين، كان اكيد الموضوع هيكون احسن كتير. اكيد كل واحد فينا عنده حلم وعنده حاجه بيحبها وعنده حاجه نفسه يعملها وحاجه يحققها، سواء كان في السوشيال ميديا او خارج نطاق السوشيال ميديا. مش بتكلم على كونتنت بس وسع المنظور، انا بتكلم على حاجه انت عايز تحققها في حياتك، هدف من الاهداف. واكيد نفسك يجي الوقت او اليوم اللي تقول انا اخيرا حققت الهدف اللي انا كنت عايز اعمله. ولكن هنا هتقابلك مشكله، ايه هي بقى؟ ان احنا حرفيا بنستنى الظروف المثاليه اللي نبدا فيها. لازم تكون كل حاجه كويسه، لازم استنى ان يكون عندي معدات عشان ابدا تصوير، لازم يكون عندي كاميرا عشان ابدا تصوير، لازم يكون عندي استوديو لايتنينج واضاءه طالعه عامله كده في باباي من ورا وشكلي حلو قدام الكاميرا، بس يبقى انا كده اصور. نهائي انت مش لازم تبقى جاهز اصلا، صدقني انت عمرك ما هتكون جاهز. لان بجد وخدها مني، اللي بيستنى عمره ما بيوصل، واللي بيبدا ويحط نفسه بيوصل. الاول انا مش جاي اقول لك كلام نظري، واحده واحده كده، عشان انا فعلا عايز احكي لك كام حاجه جايز تفرق معاك. انت ممكن تكون اول مره بتشوفني، او ممكن تكون متابعني بقالك فتره، او ممكن تكون عارفني من زمان. انت ما تعرفوش ان انا بقدم محتوى يعتبر من 2021 او 2022، يعني بالتقريب ده. حلو كده. طبعا اول ما تسمع كده تقول ياه كل السنين دي، اكيد انت عندك مليون فولور اقل واجب يعني. ولكن في الحقيقه ده ما حصلش بسبب ان انا فضلت قاعد معطل نفسي 3 4 سنين مستني الكاميرا التمام، مستني المعدات التمام، مستني كل حاجه تكون مثاليه. وبعدين لما لقيت ان الوقت فاتني وانا لسه مستني الجيم بتاعي ما يكونش زحمه عشان اصور فيه، مستني ان انا يكون معايا ترايبود عشان اعرف اصور في الجيم، مستني ان انا يكون عندي مكان في البيت اصور فيه. اصل انا الاول الاوضه بتاعتي صغيره جدا ومبهدله، اصل الحيطه مبهدله مش عارف اصور، اصل الهدوم اللي هطلع بيها يعني شكلها مش هيكون احسن حاجه، اصل انا هكون مكسوف من الكاميرا، اصل انا شكلي وحش قدام الكاميرا، اصل انا ما عنديش كاميرا وكواليتي الموبايل بتاعتي مش حلوه، ما انا ما عنديش مايك، فانا هبدا ازاي؟ حرفيا كل ده انا مريت بيه. وكل المبررات دي اللي انت بتديها لنفسك هي مبررات عشان تفشل، عشان تفضل مرتاح. جسمك مش عايز يطلع بره الكومفورت زون، جسمك عايز يا باشا يفضل قاعد ايه في مكان راحته كده، مش عايز يتعب، مش عايز يعمل مجهود، مش عايز يجي على نفسه. فانا لو كنت جيت على نفسي ساعتها اكيد الموضوع هيكون احسن كتير. ولكن انا ساعتها قررت ان انا اختار راحتي، اختار ان انا استنى بقى لما بشتري كاميرا، استنى بقى لما ابقى اعمل. والموضوع ده مش على قد فكره المحتوى، الموضوع ده على فكره اي حاجه عايز تبداها. عارف نفس فكره كده لما يجي شخص يقول لك انا مش عارف التزم في الجيم، اصل انا معيش فلوس اجيب فراخ، اصل انا ما بعرفش اكل من اكل البيت. طب ما تتمرن وتاكل من اكل البيت وهتشوف نتيجه برضه. يقول لك لا ما هو اكل البيت يعني هيشوف لي نتيجه نص نص، فانا استنى بقى ايه لما اكون عارف اجيب اكل وساعتها هبدا اتمرن. دي نفس العقليه اللي انا بكلمك فيها، دي نفس المينتاليتي اللي بتخلي الشخص دايما قاعد مرتاح، اللي بتخلي الشخص دايما ما بيتحركش من مكانه، ما بيتطورش، مع ان غيرك ممكن يكون بيبدا بالمتاح ويبدا وبيوصل وبيعدي وانت قاعد تتفرج عليه. ما انا مستني بقى يكون معايا فلوس اعرف اجيب اكل، انا مستني يكون معايا فلوس اعرف اعمل واعمل. صدقني الفلوس مش مشكلتك، انت وقت ما هيكون معاك فلوس لو فضلت بنفس المينتاليتي دي هتلاقي ان انت برضو ما بتبداش. انا ابتديت محتوى زي ما بقول لك في 2021، بطلته بعد شهرين بالظبط بسبب ان انا حسيت ان الكواليتي وحشه وان انا ما عنديش كاميرا. وبعدين رجعت صورت تاني في 2022، وبعد شهر واحد بطلت بسبب ان انا حسيت ان الجيم اللي بطلع فيه زحمه ومش احسن حاجه. وفي 2023 رجعت اعمل فيديوهات، ولكن ساعتها برضو وقفت فتره طويله جدا. فلما رجعت انا كان عندي ظروف مرضيه والدنيا ملخبطه معايا، حسيت ان انا خاسس. قلت ايه ده بقى؟ في كوتش هيكون بالجسم ده، في كوتش هيكون خاسس كده؟ معنى حرفيا الناس مش مهتمه بكل ده. الناس يا باشا عايزه تشوف الفاليو اللي انت هتقدمها لهم. اقسم بالله لو فتحت الكاميرا طلعت بوشك لزقت في وشك في الكاميرا كده، وده اللي انا فهمته متاخر، لو لزقت وشك في الكاميرا كده طلعت اتكلمت معاهم وفي فاليو، انت مش طالع تهلس، انت طالع فعلا تديهم قيمه، عادي جدا هيبقوا مستنيينك من الفيديو للتاني. اما فكره البرفكشنزم ان انت لازم كل حاجه تكون بيرفكت ولازم كل حاجه تكون جاهزه عشان تبدا، ده مش صح وده اي كلام. وانا بعمل الفيديو ده عشان انا كنت في مكانك في يوم من الايام. انا يعتبر ما بداتش محتوى غير من سنه بالظبط، طبعا مش على اليوتيوب، اليوتيوب انا لسه بادئه، ولكن بتكلم على البلاتفورمز الثانيه. هو من 2021 قاعد افكر، 22 يعني هاخد الخطوه، 2023 ها ابتديت، 2024 ما نعمل بقى كونتنت،
واصلا فكره الاستمراريه دي ما جاتش غير 2025، ان انا حطيت عهد مع نفسي ان انا 2025 دي هتعدي عليا سنه غير اي سنه، قرفان مضغوط تعبان زعلان ايا كان الظروف اللي انت بتمر بيها، فانت كده كده هتصور وكده كده هتنزل للناس، عارف. ورغم ده برضه ما التزمتش 100%، ولكن خليني اقول لك حاجه هتبسطك، وهو ان احنا النهارده يوم 1/7، انت بتشوف الفيديو ده النهارده يوم 1/7، عدى 6 شهور من سنه 2025، يعني احنا عارفين كده في نص السنه، السنه اللي انا وانت حرفيا حطينا فيها اهداف، جايز نكون حققنا جزء منها، جزء كبير منها، ولكن بنسبه كبيره جدا هنكون حققناهاش كلها، وده بسبب ان احنا ما دوسناش على نفسنا كفايه. فيا باشا اي حاجه فاتت خلاص فاتت انساها، انت معاك 6 شهور، نص السنه عدت، معاك 6 شهور زيهم، و6 شهور ممكن تعمل حاجات احسن بكتير من اللي انت كنت بتفكر انت هتعملها في ال6 شهور الاولانيين. اقول لك على حاجه تشجعك، انا قدرت طبعا الحمد لله اجيب عدد كلاينتس في 2025 من شهر 1 لشهر 6 يوازي 4 سنين، يعني عشان الكلمه اللي انا قلتها دي ما ينفعش تتقال، يعني تساوي 4 سنين دلع، مرقعه، ايا كان المسمى اللي انت عايز تسميه. بقى لي 4 سنين بتدلع، مش بعمل محتوى، مش مهتم بشغلي. لما اهتميت بس وحطيت الموضوع في دماغي، لقيت ان انا في 6 شهور بس قدرت اعمل اللي انا بحاول اعمله بقى لي 4 سنين. وانا بصراحه عملت الفيديو ده ليه؟ بسبب حاجه واحده شفتها، كنت منزل اسك على الانستجرام، فلقيت واحد بيقول لي يا كوتش، هو عادي ان الواحد يبدا دلوقتي رغم ان المجال كله مدربين والاونلاين كوتشز فعلا زادوا بشكل مش طبيعي، وكلها بقت كباتن وكلها بقت فاهمه وكلها مفيش منها اتنين؟ قلت له اه عادي. قال لي ازاي يعني هميز نفسي؟ قلت له بالظبط هو ده السؤال، ازاي هميز نفسي؟ انت كل اللي عليك ان انت تكون مختلف، ان انت تعمل حاجه انت بتحبها ومالكش دعوه بغيرك. مش شرط ان غيرك ده نجح بالطريقه دي يبقى انا هعمل الطريقه دي، انا مش طالب منك اي حاجه غير ان انت تعمل اللي انت بتحبه وتستمر فيه، ومالكش دعوه يا باشا بالنتيجه اللي جايه. اسعى ومالكش دعوه، الانسان عليه السعي معلوش النتيجه. يعني انت لو نزلت فيديو النهارده ما جابش اي فيوز، نزلت فيديو بكره ما جابش اي فيوز، نزلت فيديو بعد بكره ما جابش اي فيوز، فده مش معناه ان انت تبطل محتوى او ان انت تمسح الفيديوهات اللي ما جابتش فيوز، لا، تخليها عادي جدا وتكمل. بعد شهر الفيديوهات اللي ما جابتش فيوز دي هتلاقي انها جابت فيوز، بعد 6 شهور الموضوع يختلف، بعد سنه بقى كمان هتلاقي الموضوع راح في حته تانية. كل ده عشان انت فعلا فضلت قاعد مصدق نفسك، ما يئستش، ما حصلش اي حاجه. وبالمناسبه فكره ان في مدربين كتير في الساحه ده اي كلام، حرفيا المدربين اللي فعلا معاهم شغل وعندهم علم وعندهم محتوى فعلا يقدموه للناس، اقسم بالله يتعدوا على الصابع، والله العظيم يتعدوا، مش هقول لك على دول، يتعدوا على الصابع دول حرفيا. فلسه بدري قوي عقبال ما نقول ان المجال ده خلاص بقى لم وفي ناس وماليش مكان، لان عمر بصراحه ما المجال ده ينتهي، وعمر ما الكباتن هتملى المكان ومش هيكون في مكان لحد جديد. لسه في ناس جديده بتطلع ولسه في ناس بتكمل، وايا كان انت خدت الخطوه ولا لا، فصدقني انت تقدر تعمل اللي انت بتحاول تعمله في سنين حرفيا في اقل من مده. انا زي ما قلت لك انا عملت في 6 شهور اللي حاولت اعمله في 4 سنين. كل ده ليه؟ تايم مانجمنت يا باشا، في بلان انت ملتزم عليها مهما كان الظروف، كده كده هعمل كونتنت، كده كده انا ملتزم، كده كده هحقق هدفي، بس كده. وحاجه اخيره عايز اقولها لك، انت مع الوقت كده كده هتتطور. يعني انا لو افتكر في 2021 لما بدات اونلاين كوتشنج، انا بدات الاونلاين كوتشنج ازاي؟ عن طريق ان انا بجيب صور التمرين ببعتها في الشات واكتب التمارين في رساله وابعتها للعميل. حلو كده، اتطورت والدنيا مشيت معايا شويه، عملت يا باشا مكتبه تمارين خاصه بيا، وابتديت اصور نفسي وانا في الجيم وانا بتمرن وابعتها للناس فيديوهات في الشات. الدنيا لعبت معايا شويه، عملتها PDF وبقيت احطها في PDF وابعتها للعميل. لما اجي ابص للكلام ده وابص لدلوقتي، لو حرفيا الشخص اللي بيجي يشترك هو بيكون معاه نظام كامل متكامل، انا كشادي ما كنتش احلم ان انا اكون بقدم له حاجه زي كده. انت معاك يا باشا الدايت بلان بتاعك بالاكل اللي انت بتختاره، بلينك بدايل، بميني شادي بوت كمان تقعد تتكلم معاه يبدل لك اكلك في اي وقت نفسك فيه. انت معاك كل حاجه تخليك تلتزم، فيديوهات تمرين محترمه تخليك عارف ازاي بتلعب صح، بنوتس مكتوبه، كل حاجه اورجنايزد، وبكون معاك 24 ساعه. اللي هو كميه الحاجات اللي انا بعملها دلوقتي مع العميل انا عمري في حياتي ما كنت اتخيل ان انا اقدر اعملها. انا عمري في حياتي ما كنت اقدر اهندل حتى 30 40 عميل. لو كان معايا 30 عميل فكنت بحس ان انا كده معايا كلاينتس، معايا 50 عميل 80 عميل 100 عميل، انا كده مفيش مني اتنين. ولكن اكتشفت ان انا اقدر اهندل اضعاف الارقام دي. اكيد لو انا كنت قلت لنفسي نفس الكلام ده من 4 سنين كنت هقول يا عم انت اكيد مجنون، 40 كلاينت مين و50 كلاينت مين؟ هو واحد عارف يكلم 10 عملاء، ال10 هيبقوا 100 وال100 هيبقوا 500 وهكذا يا باشا. فاتمنى ان انا اكون ما طولتش عليك، هو فيديو سريع كده، ولكن نصيحه اخويه اقسم بالله من اخ لاخوه او اخ لاخته ايا كان اللي بيتفرج على الفيديو، ابدا حط نفسك ويا باشا عيش وهتلاقي الامور ايه، مشيت. وعلى فكره انا في حاجه نفسي اعملها من زمان جنب الاونلاين كوتشنج ولكن دايما مأخر فيها، رغم ان دي حاجه انا بحبها جدا وشايف انها تكون خطوه حلوه جدا في حياتي، ولكن على طول كنت بحس اللي هو ايه مش وقتها. انا حطيت نفسي من شهرين من بعد رمضان بالظبط، وكل ده قاعد شغال فيها، حطيت نفسي فيها وقلت خلاص مفيش، جاهز مش جاهز هتعملها يا باشا، الحمد لله اسبوع وكل حاجه هتبقى جاهزه. فلو انت عارف ايه هي الحاجه دي اكتب لي في الكومنتات، وصدقني
لما الحاجه دي تظهر للناس هيكون ليك ايه، هدايا كبيره، وساعتها هقول ايه هي في الفلوج الجاي ان شاء الله. واخيرا لو انت عايز تشوف لي فيديوهات تانية بس مش عايز تعمل سبسكرايب، انا متفهم ده، اعمل لايك بس على الاقل عشان فيديوهاتي بعد كده اللي هنزلها تطلع لك. وبس كده يا باشا، السلام عليكم، اشوفكم السبت.